نقولش لكم، كنحس بالبرد كيدخل لي الودنيه. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، كلشي مزيان، كلشي بخير. ديما كنهضر معاكم في هذا le passage لحقاش انا هو اللي كنلقى فيه راحتي، كيكونش حدايا بنادم بزاف. المهم، شنو بغيت نقول؟ بغيت نقول لكم البنات اللي كيصيفطوا لي les messages، le besoin راه باقي كاين، والله العظيم الا باقي كاين، ولكن راه والله ما نقدر نجاوب البنات اللي كيبقاو يقولوا لي السلام اولا كتقول لي je suis intéressée. انا عرفتي شحال les messages بزاف باش نبقى كل وحده نقول لها السلام، تقول لي السلام، نقول لها كي دايرة بخير، تقول لي لاباس الحمد لله، عافاك اختي بغيت نسولك. عرفتي شحال ديال الوقت وعندي بزاف les messages. دخلي معايا اختي في الموضوع نيشان، الله يرحم الوالدين. Les messages اللي غادي نجاوب عليهم هي اللي غادي تكتب لي السلام اختي، انا كاينه في كندا، انا كاينه في La Prairie ولا انا كاينه في la Rive-Sud وراني مهتمة ندير معاكم les remplacements. هادو هما فقط les messages اللي غنجاوب عليهم. اللي كتبت لي غير السلام ولا اختي مهتمه، ما نقدرش اختي نعاود نسولك واش انت اختي كاينه في كندا، واش انت كاينه هنا، تقولي لي لا انا ما كايناش، حيتاش راه vraiment le besoin راه كاين غير هنايا في la Rive-Sud. Plusieurs écoles اللي واقفين على les remplacements، باغيين الناس اللي كيجيو يديروا التعويض. وكما قلت لكم راه التعويض كيقدر يكون نهار حتى كيقدر يكون حتى الاخر العام، انت وزهرك وانت ورزقك، هادشي اللي كاين. نتمنى ان ال message ديالي يكون واضح وتعذروني وديروا راسكم بلاصتي. انا الا جاكم 500 message ولا 600 message، واش يقدر يكون عندك الوقت باش تجاوبيهم كاملين؟ هادشي اللي كاين. ما نقول لكم شحال ديال الوقت ضيعت في les messages. تخيلوا من نهار حطيت ال post حتى لدابا شحال ديال الناس اللي لقيتهم انهم يقدروا يجيو يديروا les remplacements. وشوفوا من اين نهار وشحال ديال les vues وشحال ديال هذاك، يلا لقيت ثلاثه اللي لقيتهم. واحد السيد استاذ في مونريال، عطيت ال contact ديالو، وواحد السيدة كاينه في سان فيليب، حتى هي عطيت ال contact ديالها اللي كانت كتسمعني، واحد السيدة كاينه في لونغوي. هادو ثلاثة من نهار اللي هذا هما اللي كانوا معايا sérieux. السيد اللي في مونريال قال لي انا ما عنديش مشكل، عندي طوموبيل وانا déjà استاذ وباغي ندير les remplacements، يعني فهمني انا اشنو باغا، شنو النوع ديال le poste اللي انا قلت ليه. وناس وحدين اخرين تيدخلوا لا كيسحابني poste ديما ولا انا راه كاينه في المغرب. مش اغلبية كاينين في المغرب، ولا الاغلبية تتقول لك عافاك كيفاش ندير نجي. والله اختي ما كنعرف، درت محامي باش جيت. المهم، كنتمنى ان هاد les stories يكونوا فهموكم زعما شنو بغيت نوصل لكم.